لكم لنكمل بمشوارنا صباحي يوم بيوم. في هذا الجزء من البرنامج رح نطرح موضوع جدا مهم، وتحديدا يعني أنا حاسة إنه إجا بوقته نتيجة إنه الكل مرشح، الكل مفلوز، ومن ضمن الأعراض ممكن تكون عنا يعني الأحة الجامدة أو السعال الجامد. اليوم رح نطرح موضوع إنه يعني شو في مشروبات بتعمل على تهييج السعال، وبنفس الوقت كمان شو لازم نعمل، يعني شو الطرق الصحيحة للتعامل معها، أعراض الإنفلونزا، كيف نحمي حالنا كمان من الرشح خلال فصل الشتاء، مع دكتور جواد البيطار، أخصائي أمراض معدية وباطنية وأطفال. صباح الخيرات دكتور، أهلا وسهلا. صباح الخير لك وللسادة المستمعين، أهلا وسهلا. أهلا وسهلا بحضرتك، كيف الصحة؟ إن شاء الله تمام. الله يبارك فيكم ويضل صحتكم وعافيتكم وكل المستمعين إن شاء الله. يا رب اللهم امين. اليوم دكتورنا احنا عم نطرح موضوع متعلق بالسعال والأحة، يعني والمشروبات اللي ممكن تعمل على تهيجها. ولكن بداية، بما انه يعني عم نشوف الناس كتير عم تتعب هاي الفترة، يعني عندها رشح، عندها انفلونزا، شوي نحكي عن هاي الأعراض، كيف ممكن نحمي حالنا بشكل عام من أمراض الرشح. ماشي. بالبداية اسمحي لي أنه نحكي تعريف ليش بتصير القحة أو بصير السعال نعم. أو يعني سميها ما شئتي. ناس بتسميها سعال، ناس بتسميها قحة، ناس كحة. سواء إيش ما كان تسميتها، فهي هي عبارة عن رد فعل طبيعي من نعم. الجسم للتهيج اللي حاصل في المجاري الهوائية في الجهاز التنفسي، مهم. سواء كان ناتج هذا عن فيروسات أو كان ناتج عن بكتيريا أو كان ناتج مرات عن مواد غذائية أو عن مواد كيميائية. فهو للتحسس اللي بقوم نتيجة هاي المواد في المجاري الهوائية للجهاز التنفسي بحدث هذا السعال. والسعال قد يكون جاف وقد يكون أيضا رطب، بيخرج بلغم معه مم. بحسب المادة اللي بتؤدي إلى الإصابة بهذا السعال أو بتؤدي إلى التحسس أو احتقان المجاري الهوائية في الجهاز التنفسي. نعم. وفي طبعا بالنسبة يعني هلا كثير ناس زي ما تفضلتي بيعانوا من أعراض القحة والرشح والسعال والإنفلونزا نعم. وما شابه. طبعا احنا يعني كنا بننصح قبل انه يعني بداية فصل الشتاء. الشتاء وزيادة الفرصة لحدوث هاي الأمراض، انه الفئات ذات الخطورة او الفئات اللي بشكل الالتهابات التنفسية خطورة عليها، خاصة كبار السن والمصابين بأمراض مزمنة كأمراض القلب والضغط أيضا اللي بيغسلوا الكلى، وعافانا وعافاكم الله مرضى السرطان نعم. والأشخاص ذوي المناعة القليلة. هدول ينصحوا عادة بأخذ لقاح أو طعم الإنفلونزا الموسمية قبل بدء موسم الشتاء، لأنه هذا يعني بشكل يعني عامل كبير من عوامل الوقاية. وحتى لو أصيبوا يعني بتكون الأعراض عندهم أخف وما بتكون الانعكاسات سيئة على صحتهم. مهم. طبعا من العوامل الأساسية للوقاية من الإنفلونزا الموسمية وأمراض البرد والشتاء النظافة الشخصية. أها. وتبدأ يعني بنظافة اليدين، دائما نغسل أيدينا بالماء والصابون قبل الطعام وبعد الطعام، بعد الخروج من الحمام، يعني ونتجنب كمان تكون المسافة قريبة بيننا وبين الناس، لأنه سهولة انتقال الفيروسات تكون أكبر كلما قلت المسافة بيننا وبين الشخص اللي عنده هاي الفيروسات.
مهم جدا كمان تغطية الأنف والفم عند السعال أو العطس. يعني المفروض نستخدم محرمة وإحنا بنعطس، ونلقيها بعدين بسلة القمامة، وما نعطس بوجه الآخرين أو كما يحدث للأسف في الشوارع. في عنا ظاهرة غير صحية نهائي، إنه للأسف بدي أذكرها يعني. تفضل. إنه في كتير ناس تبصق نعم في الشوارع، و مرات حتى في حافلات الكبيرة، الباصات اللي مخصصة لنقل الركاب. هذا يعني عمل ينقل المرض وينقل العدوى إلى الآخرين. صحيح. بدنا ننتبه كمان قدر الإمكان نتجنب التواجد في مناطق أو في أماكن مغلقة غير جيدة التهوية. يعني حتى في أوقات البرد والشتاء، يعني بدنا نأكد على ربات البيوت إنه لازم يكون في تهوية جيدة للبيت. بعد ما نصحى من النوم لازم يعني يتغير الهواء في البيت، لأنه هاي من العوامل اللي بتحسن الجو الصحي داخل البيت. فالأماكن المغلقة، المقاهي اللي بكثر فيها متعاطي التبغ، الأراجيل والتدخين، هاي بيئة يعني خصبة لنقل العدوى بسهولة، خاصة إذا كان المكان مغلق. من السهولة أنه تنتقل الفيروسات وتنتقل الجراثيم من شخص إلى آخر. يعني يفضل للشخص اللي بيعاني من أعراض، شايف حاله أنه عم بقح، عم عنده رشح، عم يعني يشعر بضعف عام، يشعر بالمرض، المفروض أنه يعني يلتزم البيت وما يسعى لمخالطة الآخرين بصورة مباشرة، لأنه يعني ممكن ينقل لهم المرض بسهولة. فهي الأمور يعني بدنا نأكد عليها. والأطفال الصغار يعني ما في داعي نلبسهم ملابس كثيرة زيادة عن اللزوم. يعني الطفل الصغير يعني إنسان هو متكامل البنية، بحاجة إلى لبس كالكبار. يعني لو كان زيادة شوي ما فيش مشكلة، ولكن المبالغة نعم في ارتداء الملابس أو في تلبيس الطفل للملابس، هاي كمان يعني أصلا بتكون مزعجة للطفل وتنعكس بشكل سيء عليه وعلى صحته. فهاي يعني الأمور بدنا نأكد عليها عشان يعني نتجنب إمكانية انتقال المرض لنا بسهولة. نعم. لأنه عندنا للأسف يعني المصافحة والتقبيل منتشر بشكل بين الناس، يعني بين الأصحاب والأصدقاء والأقارب. وهذا إذا كان أحدهم يعني مريض، من السهولة أنه في المناسبات الاجتماعية أنه ينتقل المرض لجزء كبير من الناس اللي شاركوا بهاي المناسبة. فكمان هذا بدنا ننتبه عليها جيدا. نعم. طب دكتور، انت ذكرت لي علشان انه نوعين من القحة على سبيل المثال، الجافة واللي فيها بلغم. هلا كيف احنا صحيح. ممكن نتعامل معهم بالطريقة الصحيحة؟ شو المشروبات اللي بتساعدنا يعني انه تخفف من حديتها ومن شدتها، طبعا بجانب بعض الأدوية اللي ممكن المريض فعلا يحتاج لها؟ طبعا يعني بدي أكد انه الشخص اللي مفروض يوصف الأدوية هو الطبيب. يعني طبعا. ما مش يعني جارتها الوحدة ناسبها علاج معين يعني بتقدر تاخذ منه الجارة الأخرى
وطيب عليه. ممكن ما يناسب كل الأشخاص، ممكن شخص عنده سكري، عنده أمراض أخرى، عنده ربو، يعني مش كل الأدوية اللي بيتجه عليها إنسان معين ممكن تناسب الآخرين. فالطبيب هو المؤهل لمعرفة الدواء المناسب للشخص المريض. وللأسف تكثر عنا يعني استخدام المضادات الحيوية بشدة، علما أنه معظم أمراض الرشوحات وإن لم يكن يعني كلها هي عبارة عن فيروسات وليست بكتيريا، وبالتالي المضادات الحيوية لا تفيد في علاج هذه الأمراض، وإنما تفيد يعني لا تفيد، وإنما تؤدي إلى انعكاسات سيئة على الجسم، إنه بتقلل مناعة الجسم مستقبلا إذا احتجنا لمضادات حيوية لهذا الشخص اللي أخذ المضادات الحيوية بدون سبب. ممكن يصير عنده البكتيريا يصير عندها مناعة، ويصير عندها عدم تقبل لنوع المضاد الحيوي، وبالمستقبل إذا هذا الشخص اضطرينا إنه بدنا نعطيه مضاد حيوي عشان نعالج له إصابة بكتيرية عنده، ممكن ما يستجيب، وبالتالي يعني رح يتغلب وتطول فترة مرضه، ويحتاج إلى تغير عدة أنواع من الأدوية حتى نستطيع أنه نتغلب على الإصابة أو على العدوى اللي عنده. فالمضادات الحيوية يعني سلاح فتاك إذا استخدم بدون سبب وبدون داعي. وفي الرشوحات والبعيد والإنفلونزا مرات كثير جدا ليس هناك أي داعي لاستخدام المضادات الحيوية ولا بأي شكل من الأشكال. وعندنا إساءة كبيرة باستخدام ومعظم هاي المضادات الحيوية، ومعظم الأشخاص للأسف بيتجهوا إلى الصيدليات وبيشتروها بدون وصفة طبية، وبيستخدموها الاستخدام غير سليم، وبالتالي رح يعني إذا استمرنا على هذا الحال بعد عدة سنوات سنعاني من أمراض لا يمكن السيطرة عليها. فهي كمان أمور يجب أخذها بعين الاعتبار. نعم. هلا في يعني وسائل طبيعية ممكن نتجنبها عشان نتجنب زيادة السعال أو القحة عندنا. يعني هلا احنا لا ننصح الأشخاص اللي بيعانوا من السعال والقحة بشرب الحليب مثلا. الحليب ممكن يعني يسبب نوع من أنواع التحسس بالجهاز التنفسي وبالمجاري التنفسية، ويؤدي إلى زيادة إنتاج المخاط في الحنجرة والمجاري التنفسية. لذلك يعني الأشخاص اللي بيعانوا من السعال بنفضل ما يتناولوا الحليب، علما إنه اللبن الرائب ممكن تناوله، ولكن الحليب لا يعني ينصح بتناوله وينصح بتجنبه عشان نخفف السعال، لأنه رح ممكن يزيد السعال. يعني من المشروبات دكتور اللي بتهيج السعال أول شيء الحليب. الحليب. نعم. نعم تمام. هلا كمان هناك يعني الوجبات السريعة أو الأطعمة المقلية أيضا من الأمور اللي البطاطا المقلية مثلا والمقالي، هاي كمان من الأمور اللي ننصح بتجنبها خلال فترة علاجنا للقحة والسعال، لأنه كمان هاي ممكن تؤدي إلى زيادة حدة السعال، وبالتالي يعني مفروض خلال يعني حتى يشفى المريض من القحة والسعال اللي بيعاني منه إنه يتجنب البطاطا المقلية والمقالي والوجبات السريعة. هناك بعض أنواع الفواكه الحمضية من الفواكه المجففة
والعصيرات. مثلا هلا ما فيش عندنا بطيخ، ولكن يعني ممكن بعض انواع العصيرات تكون يعني المحفوظه فيها بطيخ او اناناس او خوخ. هاي الامور ايضا بتزيد من هي تحتوي على حامض اسمه حامض ستريك. هو بيزيد هذا السعال لدى الاشخاص اللي بيعانوا من السعال. لذلك يعني بدنا نتجنب. هلا كمان مثلا عند الاطفال الصغار نعم يعني في امور كمان ممكن يعني ممارسات غلط تسبب تهيج للسعال عند الطفل. نعم، يعني مثل في السكريات وهي اللي دائما بنعطيها للاطفال. فايضا ممكن تزيد في الحلويات، الحيايا هاي وما شابه هاي كمان ممكن يعني تزيد عند الأطفال القحة والسعال، وبالتالي يعني ننصح بتجنب يعني إعطائها للطفل خلال فترة معاناتهم من الرشح والسعال. نعم. فهي أهم شيء يعني بالنسبة للأمراض، عفوا الأمور اللي ممكن تهيج السعال عند الأطفال. طبعا عند الكبار أيضا يعني ننصح بأنه القهوة لاحتوائها على الكافيين أيضا من المشروبات اللي بتهيج السعال. كمان المشروبات الغازية، الكولا وما شابه، كل أنواع المشروبات الغازية ومشروبات الطاقة أيضا، هاي بدنا نتجنبها خلال فترة معاناتنا من القحة والسعال، لأنه أيضا بتزيد من السعال. يعني يفضل أنه نلجأ للزهورات الدافئة، هاي بتخفف السعال. نشرب مياه بكثرة، والمية تكون نوعا ما دافئة. أيضا هاي من الأمور الطبيعية اللي بتخفف لنا من السعال وبتخفف من حدته. بدنا يعني نتجنب زي ما حكينا المضادات الحيوية، لأنه ما بتأثر إلا إذا كان يعني في داعي طبي، وهذا الطبيب هو المؤهل انه يعني يكتب هذا النوع من الادويه. كمان الشوربات المختلفه تخفف من السعال، وينصح ب يعني تناولها. فالمرقه يعني بتقلل حتى كمان من سماكة البلغم الموجود في الجهاز التنفسي والرئتين، وبتخفف الاحتقان وبتريح حتى إذا في احتقان بالحلق. نعم. بتريح وتخففه. يعني ينصح فيه. العسل أيضا من الأمور المفيدة في تخفيف القحة، وخاصة لدى الأطفال اللي بيعانوا من التهاب الجهاز التنفسي العلوي. فبتساعد كمان إذا أخذنا معلقة المساء، بتساعد في التخفيف من أعراض السعال الليلي أو القحة الليلية اللي يعني طبعا تحت سن السنة ممنوع منعا باتا إنه نعطي الأطفال عسل إلا بعد سن السنة. فيرجى يعني الحيطة والحذر بأن الطفل الصغير اللي دون سن السنة لا يجوز ولا بأي شكل من الأشكال إنه نعطيه عسل. طبعا في بعض أنواع الأعشاب مفيدة في تخفيف القحة، يعني الزعتر مثلا الأخضر،
لو غلي زي ما حكينا معظم أنواع الزهورات كثير مفيدة بذلك. يعني ينصح الإنسان إذا كان بيعاني من قحة مستمرة إنه أثناء الأكل يعني يستخدم الماء يعني لتجنب إنه يعاني من نوبة قحة، وباكل يشرب مي ما في مشكلة. رشفات صغيرة من المي ممكن تريحه وتخفف التهيج نعم. قدر الإمكان. نعم. فيعني ممكن نلجأ لبعض المسكنات ولبعض الأدوية المضادة يعني للحساسية لتخفيف القحة الشديدة، ولكن بالأطفال كمان يجب أنه نأخذها بحذر بناء على وصفة طبية مش على عاتقنا الشخصي. طب دكتور، يعني قبل الختام مع حضرتك في عنا سؤال من مستمعة ولكن بموضوع منفصل، هو إذا في علاج لحب الحمى هاي اللي بتطلع بالتم، وهل إلها علاقة بفيتامين بي 12 أو لا؟ يعني هلا يعني ممكن بعض أنواع المأكولات أو المشروبات ممكن تسبب يعني هاي الحمى أو التقرحات الفموية. مرات نقص المناعة ممكن يعني يكون سبب من الأسباب اللي يعني بتؤدي إليها. مرات بتكون ناتجة عن فطريات، مرات بتكون ناتجة عن بكتيريا، مرات بتكون ناتجة عن فيروسات. فيجب أن يعني نعرف السبب على أساس أنه يعني تعالج بالشكل المناسب. نعم. يعني في مسكنات يعني أدوية معينة يعني نعم ممكن تاخدها؟ يعني ممكن بعض يعني انواع الدهونات شو اسمه، يعني مثلا اللي بيرجلوا من تم لتم بربيش الارجيله، هذا سهل انه ينقل لهم هاي التقرحات الفمويه من شخص الى اخر. فبده يعني الانتباه يعني يعني اهم شيء نعرف السبب واللي ادى لهذا الامر عشان يسهل علاجه. نعم أكيد. يعني دائما نتمنى السلامة للجميع. شكرا لتواجدك معنا لليوم دكتور جواد البيطار، أخصائي أمراض معدية وباطنية وأطفال. أهلا وسهلا، يسعد صباحك. يسعد أوقاتكم.